بونجور اتوس، اهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من سلسلة تعلم اللغة الفرنسية على قناة سيرينجو. بدرسنا لليوم رح نكفي كمالة لي برونوم غولاتيف الدون والأو. إذا ما كنتوا حضرانين الدرس الماضي الكو والكي رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف، احضروهم بالأول وبعدين تعالوا كفوا هيدا الفيديو. كنا بالدرس الماضي قلنا إنه لي برونوم غولاتيف هن ضمائر الوصل مثل الذي والتي واللواتي والذين، يعني وحيثما، أو بالترجمة الحرفية لإلهم هي الضمائر النسبية، بس مشان نسهل علينا نقولن ضمائر وصل اللي هن كي كو أخذناهم الدرس الماضي، والدون والأو رح ناخدهم بهيدا الدرس. كمان كنا قلنا إنه هاي الضمائر بتستخدم للربط بين الجمل، تأتي بعد الكلمة التي تنوب عنها وبتفيد بربط جملتين منع لوقوع التكرار بالجملة. وضمائر الوصل بتحل مكان ضمير أو اسم، وممكن تكون تحل مكان شخص أو شيء، يعني تستخدم للعاقل وغير العاقل. إمتى بنستخدم اللي برونوم غولاتيف؟ إلا بنستخدمهم للإشارة بوضوح لشخص أو الشيء المشار إليه والمتحدث عنه. بنستخدمها لنعطي معلومات زيادة حول الشخص أو الشيء اللي عم نحكي عنه. كمان بنستخدمها لحتى نوصل بين جملتين، جملة بتكون تابعة لجملة رئيسية. وبنستخدمها لاستبدال الفاعل اللي بنستخدم معاها الكي، المفعول به المباشر كو، وعندنا المفعول به غير المباشر أو حرف الجر. بدرسنا لليوم رح نبتدي بالدون. الدون تأتي بمعنى الذي فيه، الذي من خلاله، الذي حوله، ويمكن أن تأتي بمعنى الذي والتي بحالات تانية. يمكن كمان استخدامها للإشارة للأشخاص والأشياء، يعني تستخدم للعاقل وغير العاقل، سواء كان مفرد مذكر، مفرد مؤنث، جمع مذكر أو جمع مؤنث، ما بيهمني، دايما بنستخدم دون، ما إلها حالات تانية. بنوب دون عن الاسم الذي يسبق بحرف جر، فيتم استخدامه عندما يكون الفعل بالجملة الثانية متبوع ب de. مثال عليها avoir besoin de، avoir besoin de بحاجة إلى، se servir de، se servir de استعمال أو استخدام، parler de، parler de الحديث عن، avoir peur de، avoir peur de الخوف من، rêver de، rêver de يحلم ب. فوقت يكون الفعل عنا مربوط بحرف الجر مثل de، دايما وقت نستخدم pronom relatif نستخدم الدون. هناخد أمثلة عليه. C'est une chanteuse. Il parle beaucoup de cette chanteuse en ce moment. C'est une chanteuse. Il parle beaucoup de cette chanteuse en ce moment. إنها مغنية. إنهم يتحدثون كثيرا عن هذه المغنية في الوقت الحالي. لربطة، لأنه الفعل parle بياخد de فبنستخدم dont. C'est une chanteuse dont il parle beaucoup en ce moment. C'est une chanteuse dont il parle beaucoup en ce moment. إنها المغنية التي يتحدثون عنها كثيرا في الوقت الحالي. فربطنا الجملتين وما رجعنا عدنا chanteuse، cette chanteuse اللي هي هون المفعول به المباشر complément d'objet direct، لأنه الفعل اللي معه بياخد de، فاستخدمنا dont. مثال تاني، le film dont je parle est très bien. le film dont je parle est très bien. كما parler de، الفيلم الذي أتحدث عنه جيد جدا. فبما أنه parler بتاخد je parle de ce film فحطينا dont. C'est la maison dont je rêvais. C'est la maison dont je rêvais. هذا هو البيت الذي حلمت به. إن الريفي تاخد de، ف البرونوم غولاتيف اللي بنستخدمه كمان هو dont. Voici le livre dont tu as besoin.
Voici le livre dont tu as besoin. هذا هو الكتاب الذي تحتاجه. Avoir besoin de فنستخدم مع le pronom relatif dont لأنه البزوان بالحرف الجر de. هلا رح ننتقل للبرونوم relatif ou. الأو بينوب عن اسم المكان أو الزمان وهو بيوقع مباشرة بعد الاسم يلي بينوب عنه وبيجي بمعنى حيثما. الفكرة أنه هو بيفيد الزمان والمكان نستخدمه وقت نحكي عن مكان أو زمان. مثال Novembre, décembre et janvier sont 3 mois. Il neige beaucoup pendant ces 3 mois en Suède. Novembre, décembre et janvier sont 3 mois. Il neige beaucoup pendant ces 3 mois en Suède. نوفمبر وديسمبر ويناير أو تشرين الثاني كانون الأول وكانون الثاني 3 أشهر تتساقط الثلوج كثيرا خلال هذه الأشهر الثلاثة في السويد. بما أنه عم نحكي على زمن فالبرونوم relatif اللي بنستخدمه هو U. Novembre, décembre et janvier sont 3 mois où il neige beaucoup en Suède. Novembre, décembre et janvier sont 3 mois où il neige beaucoup en Suède. نوفمبر ديسمبر أو يناير بالنسبة للأشخاص اللي بيستخدموا هدول الأسماء للأشهر أو تشرين الثاني كانون الأول وكانون الثاني 3 أشهر حيثما تتساقط الثلوج كثيرا في السويد. استخدمنا مثال ثاني Restez là où vous êtes. Restez là où vous êtes. ابقى هنا في مكانك أو حيث مكانك أو حيثما أنت. فاستخدمنا لأنه عم نحكي على المكان. Lyon est en ville où il y a beaucoup de monuments. Lyon est en ville où il y a beaucoup de monuments. ليون هي مدينة حيث يوجد فيها العديد من المعالم الأثرية. بما أنه عم نحكي عن ليون وليون هي مدينة فبنستخدم اللي بنستخدمها للمكان. هيك بيكون خلص درسنا لليوم. بتشكركم على المتابعة وهيك بنكون خلصنا البرونوم relatif. كنا أخذنا الكو والكي بدرس الماضي وبهيدا الدرس الدون والأو وميزنا إنه الدون بنستخدمها وقت يكون في عنا فيرب بياخد حرف الجر دو والأو بنستخدمها للمكان وللزمان. إذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار بتمنى تحطوه بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلوكم الفيديوهات. الجمل اللي أخذناها اليوم رح تلاقوها بجدول خاص فيها على موقع سيلينجو. رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف مشان تدرسون وتسهل عليكم دراستهم. بتمنى لكم دراسة موفقة وبشوفكم في فيديوهات قادمة. إلى اللقاء.